السلام عليكم. ان شاء الله دلوقتي هنبدأ مع بعض اول موضوعات الرمد في كتاب دكتور جايد، الا وهو السيبوريك بليفرايتس اللي هو التهاب الجفن الدهني. المريض هيجيلك بيشتكي من ايتشنج، هرش في عينه بشكل مستمر، فولو فلاشز، رموشه بتقع، وغالبا ده بيحصل اكتر مع الناس اللي بشرتها دهنية. طيب العلاج بيكون عبارة عن ايه؟ العلاج بيكون عبارة عن لوكال انتيبيوتيك وسترويد، مضاد حيوي وسترويد. كمان بنحط معاه artificial tears اللي هي دموع صناعية، وليد مساج بنعمل تدليك للجفن. طيب ايه هي الاسماء التجارية بتاعت الحاجات دي اللي انا هروح اطلبها من الصيدلية؟ عندنا الماكسيترول اي دروب والتوبراديكس اي دروب. دي عبارة عن قطرة للعين بنستخدمها 5 مرات يوميا لمدة اسبوع، او ممكن نجيب المرهم منهم. عندنا الماكسيترول اي اومنتوم او التوبراديكس اي اومنتوم. ده عبارة عن مرهم بنستخدمه قبل النوم لمدة أسبوع. طيب بالنسبة للارتفيشال تيرز أو الدموع الصناعية، عندنا بنستخدم بولي فريش أو نورمو تيرز. ديت عبارة عن قطرة بنستخدمها نقطتين في كل عين 4 مرات يوميا لمدة أسبوعين. آخر حاجة بقى التعليمات اللي العيان هيمشي عليها أو اللي هنقوله يعملها. هنقوله إن هو يدلك الجفن بتاعه باستمرار علشان ينزل الإفرازات اللي موجودة، وبعدين يشيلها بقطنة معقمة، أو يستخدم شامبو جونسون. هيستخدمه ازاي؟ هيجيب معلقة من الشامبو يحطها على كوباية مياه دافية، ويجيب قطنة وينضف بيها الجفون، ويكرر العملية ديت 3 مرات يوميا لمدة 3 أسابيع. ندخل بقى على تاني موضوع معانا، ألا وهو الألسراتيف بليفرايتس، يعني التهاب الجفن التقرحي. المريض هيجي يشتكي غالبا من نفس الأعراض اللي هي itching، هرش، فولو فلاشز، رموشه بتقع، بس هنا هنزود عليها burning sensation، يعني عنده إحساس بالحرقان طبيعي، عينه بتحرقه لأن فيها تقرحات. طيب العلاج عبارة عن ايه؟ أول حاجة remove of crustus، يعني هنشيل القشرة اللي موجود، وكمان نعمل له كنترول الدايبيتس ميليتس بتاعه، يعني نعمل له نظبط له السكر بتاعه، يعني لو هو عالي ولا حاجة، لو هو مريض سكر نظبط له السكر بتاعه. بعد كده بنديله local and systemic antibiotic، يعني بنديله مضاد حيوي موضعي وسيستماتيك. يعني هنا هياخد مثلا حبوب كمان عشان نمانج السيستماتيك. انما ناخد بالنا ان احنا في التهاب الجفن الدهني لما اتكلمنا عنه قلنا ان هو بس هياخد مضاد حيوي موضعي. تمام كده. ممكن كمان نعمل له كمادات دفء. طب ايه هي الادويه اللي احنا هنستخدمها؟ هنستخدم التوبرين او الترامايسين اي اومنتوم، اللي هو مرهم الترامايسين، اكيد كلنا عارفينه او كلنا استخدمناه. ده بنستخدمه كمرهم قبل النوم. ممكن كمان ناخد الفيوسي سلاميك او التوبرين اي دروب، دي قطرة 4 مرات يوميا. بنقول للعيان يعمل ايه او ايه الانستراكشنز اللي بنخليه يمشي عليها. العيان ده لازم يلتزم بالعلاج من اسبوعين ل3، حتى لو اتحسن لازم يفضل ماشي على علاج. كمان نعرف العيان ازاي يحط المرهم، هنخليه يحط المرهم على صباعه ويخليه يدلك بيه رموشه لحد الجلد ما يشربه كله. وزي ما قلنا طبعا انه لو مريض سكر لازم يظبط السكر بتاعه. ندخل بقى على تالت موضوع معانا، ألا وهو الانجلر بليفروكونجكتيفايتس، اللي هو التهاب الجفن الزاوي أو التهاب زاوية العين. الأعراض تيجي ايه؟ زي ما تعودنا itching، هرش، في burning sensation، العين حاسس بحرقان في عينه، كمان هنلاقي فيه lacrimation، يعني هنلاقي فيه دموع. العلاج بنستخدم له لوكال انتيبيوتيك من عيلة التترا سايكلين، بستخدم له مضاد حيوي موضعي. كمان ما ننساش الارتفيشال تيرز، دموع صناعية، وكمان هنا هنزود اللوكال ديكونجستنت اللي هو مزيل الاحتقان. طيب ايه هي الأدوية؟ أول حاجة اللي هو التترا اي اومنتوم، ده اللي هو المضاد الحيوي اللي هنمشي عليه، هيبقى مرهم مرة واحدة قبل النوم. بنستخدم كمان قطرة بولي فريش أو هاي فريش اي دروب، ديت قطرة 4 مرات يوميا، ديت اللي هي بتقوم بدور الارتفيشال تيرز. وعلشان الاحتقان بنستخدم برايزولين زنك اي دروب، اللي هي قطرة للعين 3 مرات يوميا. بس كده نكون خلصنا أول 3 مواضيع في الرمد. يا رب تكونوا استفدتوا. لو استفدتوا متنساش تعمل شير واعمل سبسكرايب عشان لما ننزل فيديو جديد يوصلك.